السلام عليكم الاخوان ومرحبا بكم في هاد la vidéo. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي كيدور بزاف في السوشيال ميديا، كيفاش تغير شكل وجهك وتبرز الملامح الرجوليه. ماشي غير كلام خاوي، هادشي مبني على دراسات علمية وتمارين مجربه، وحتى des applications تقدر تعاونك تتابع التقدم ديالك. هاد la vidéo غادي نقسمها اربعة الفقرات باش تفهم هداك الشيء مزيان. الفقرة الاولى، شنو اللي كيتحكم اصلا في شكل الوجه؟ شكل الوجه كيتاثر بثلاثة د الحوايج كبار. اولا، عضلات الوجه. دكتور كاتسوهيكو دار دراسة كتقول ان تمرين عضلات الوجه كيقويها وكيخلي الجلد مشدود. هنا كتبان اهمية التمارين. ثانيا، الدهون في الوجه. دكتور نيكولا بيرد، خبيرة التغذية من بريطانيا، كتاكد ان فقدان نسبه صغيرة من الدهون كيبان على الوجه بسرعه. ثالثا، الوضعية ديال الراس والفك. دكتور جون ميو، طبيب اسنان بريطاني، كيشير ان الوضعية الصحيحة للفك واللسان كتقدر تخلي شكل الفك على المدى الطويل. واجي نشرح لك هذا المدى الطويل في الفقرة الثانيه. تمارين مجربه. دكتور جون ميو كيقول خلي لسانك كيقيس سقف الحلق كاملة وفمك مسدود وتنفس من الانف ديالك. التقنية كتعطي الفك شكل احسن مع الوقت. ثانيا، شد الفك. ابتسامة خفيفة وشد الفك 10 ثواني ورخي. دكتور ماسهيرو ناكاجيما من اليابان لقى ان هذا النوع من التمارين كيقوي عضلة الماسر المسؤولة على حده الفك. ثالثا، تحريك الذقن للامام والخلف. رجع راسك شوية للور ومن بعد للقدام بشويه. حسب بحث من جامعه لندن، هذه الحركة كتقلل من الذقن المزدوج وكتحسن شكل الرقبه. رابعا، مضغ العلكه. دراسة يابانية على يد كاستوهيكو كتقول ان مضغ العلكه 10 دقائق في النهار كيزيد نشاط عضلات الوجه. الفقرة الثالثة، غادي نطرقوا للموضوع ديال الاكل الصحي اللي كيساعدك انك تبرز الملامح ديالك. اول حاجه، شرب الماء بزاف. خبيرة جلدية سميتها دكتور كاترين زيرات كتقول ان شرب 2 لتر ديال الماء في النهار كيعطي مرونة وحيوية للجلد. ثانيا، بروتين كافي. البيض، الدجاج، الحوت كيعطي العضلات المواد اللي كتحتاجها باش تبقى قويه. ثالثا، الخضر والفواكه. فيتامينات ومعادن كتخلي البشرة صافيه. رابعا، تجنب السكر والدهون الزايدة باش ما يزيدش الشحم في الوجه ويغطي الملامح. الفقرة الرابعة والأخيرة، نصائح سريعة. أولا، النعاس الكافي من 7 حتى 8 السوايع كيحافظ على راحة الوجه. ثانيا، صور وجهك قبل وبعد باش تحفز راسك وتشوف النتيجة. ثالثا، استعمل تطبيقات بحال Face Yoga للتمارين و MyFitnessPal لمراقبة الأكل. الا جمعتي بين التمارين اللي نصحوا بها دكاترة معروفين مع الاكل الصحي، غادي تشوف فرق واضح في وجهك خلال 8 حتى 12 اسبوع. جرب وخلي النتيجة هي اللي تدوي. هذه هي الطريق باش تبدا تغير شكل وجهك وتبرز الملامح ديالك بطريقة علمية وصحيه. ماشي غير كلام، ولكن خطوات واضحة قدامك. المهم هو الاستمرارية والصبر، حيث النتائج ما كتجيش بين ليلة ونهار، ولكن مع الوقت والجهد غادي يبان الفرق كبير. دير هاد التمارين، خليك مركز على الاكل الصحي وحافظ على وضعية جيده، وغادي تكتشف واحد النسخة جديدة من نفسك كل يوم. ما تنساش، الجمال الحقيقي كيبدا من الداخل، ولكن كيفاش كتعامل مع راسك وكيفاش كتهتم براسك كيخليك تبان زوين. ان الله جميل يحب الجمال. تهلا.